صباح الخير أو مساء الخير حسب ما الفيديو وصل لكم. النهاردة هنتكلم عن واحد من السخانات اللي بقت منتشرة جدا في السوق. هو سخان تورنيدو اللي هو 36 لتر. تعالوا أقول لكم هل يستحق الشراء فعلا؟ هل فعلا بيقدم أداء كويس ولا فيه عيوب لازم تخلي بالك منها؟ هقول لكم على كل التفاصيل وعن تجربتي معاه وكمان رأيي بصراحة فيه عشان تقدروا تاخدوا قرار الشراء صح إذا كنت تجيبيه ولا ما تجيبوهوش. بس قبل ما نبدأ ما تنسوش تصلوا على النبي وتعملوا شير للفيديو عشان كله يستفيد. أولا التصميم أو الشكل الخارجي من بره هو أول حاجة هنتكلم عنها، لأن زي ما قلنا هو 36 لتر لكن متوفر بشكل أنيق يناسب الحمامات والمطابخ، وكمان منه لون أبيض كلاسيكي جدا وفي شاشة ديجيتال اللهم صل على النبي بتعرض درجة الحرارة وده بيسهل كمان التحكم فيه. بصوا حاجة إيه سوبر. المهم المواد اللي متصنع منها كمان متينة وبتستحمل أو يعني بتستحمل الاستخدام الطويل. قلت لكم ما شاء الله. أهم حاجة بقى إيه الأداء والتسخين بالنسبة للسخان بيتميز بقدرة قوية جدا على تسخين المية بسرعة، مش زي السخانات التانية مجرد ما بتسحبي منها مرة والتانية بتقعدي تدعي ربنا إن هو يفرجها علينا. وطبعا ده ليه؟ لأنه بيشتغل بقوة كهربائية عالية جدا، فمش محتاج إن انت تستني وقت طويل عشان المية تسخن. وكمان الترموستات للتحكم في درجة الحرارة بحيث تقدري تزودي أو تقللي حسب احتياجك، وده مهم جدا علشان نتجنب المَيّة السخنة جدًا أو الباردة، ده طبعًا لو إحنا موصّلينها بالقاعدة بتاعة التويليت، اعذروني، تمام؟ تالت حاجة بقى وهي الأمان، من أهم الحاجات اللي لازم نركّز عليها في أي سخّان سواء تورنيدو أو أي حاجة تانية هي الأمان. تورنيدو موفّر فيه أكتر من وسيلة أمان زي إيه بقى؟ زي إن هو بيفصل تلقائي عند وصول المَيّة لدرجة الحرارة المطلوبة، وحماية كمان من ارتفاع الحرارة الزايدة، وده بيؤدي لإيه؟ إن هو نقلل من حدوث إيه؟ أي مشاكل كهربائية. تالت حاجة أهم حاجة بقى إن هو فيه كمان عزل حراري عشان يحافظ على درجة حرارة المَيّة أطول فترة ممكنة، وكمان تقليل استهلاك الكهربا عشان ما يسحبش مننا العداد وكل شوية نصوت حد يشحن الكارت يا جماعة. رابع حاجة الاستهلاك الكهربائي، من ناحية الاستهلاك الكهربائي السخان ده يعتبر موفر نسبيا ببعض السخانات التانية. ليه بقى؟ طبيعي أول حاجة إن هو يستخدم طاقة، عشان كده لو هتستخدمه حاول تظبطه على حرارة متوسطة وتفصله لما ما تكونش محتاجه لتوفير الكهرباء. ماشي؟ ماشي، قولوا لي ماشي المميزات بقى والعيوب. تعالوا ما نقول بقى إيه مع بعض. احنا قلنا طبعا المميزات بتاعته إن هو سعته 36 لتر يعني مناسب للعائلات إيه أفرادها كتير، بيسخن المية بسرعة، وقلنا فيه شاشة ديجيتال يعني قلنا إيه نصلي على النبي يا جماعة عشان ما نحسدش السخان. رابع حاجة معانا وسائل أمان متعددة وقلناها طبعا قبل كده، والعزل الحراري للحفاظ على المية السخنة. يعني بصوا حاجة كده اللهم صل على النبي، يعني تشتريه وانت مغمضة عينك، وده كان رأيي فيه بصراحة. قولوا له رأيكم فيه إيه لو هو عندك.